خارجين للربيع. السلام عليكم اخوتي اخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وحسن الاحوال. انا دابا خارجه، خرجت معكم البارح وخرجت معكم اليوم. ايوا نسرحوا شوية رجلينا ونسرحوا عويناتنا. ايه انا غادي عند واحد السيدة الحاجة كتبيع الحوايج وكتبيع المان وكتبيع كلشي. انا غادي عندها دابا نسمعها واحد شوية وغنرجع. هذه هي المدرسة اللي قراو فيها ولادي، قراو فيها التحضيري والثاني والثالث الرابع الخامس السادس وصلت السابعة. والله يوفق كل واحد يا ربي. والحمد لله اللهم لك الحمد لله. الا ملي كنشوفوا هاد الخضوريه وهاد الربيع وهاد النوار وهاد الله الا كينور قلبنا والله. شفتوا هاد الجمرة الحمراء هي دابا، سبحان الله. شتي دابا هي مجموعة، دابا هي شتي دابا هي مجموعة. شتي ملي كتكون الشميشه كتفتح وملي كيكون الظل كتجمع. هي دابا الضليله هي تكمشت وتجمعت، ملي غتكون الشميشه غتفتح. والله يفتح قلوبنا وقلوبكم بالرحمة والخير والبركة يا رب. انا هي دابا غادية قربت شوية. هذا هو المحل ديال الحاجة، ها هو من برا. غنمشي دابا عند الحاجة، ما صورتش عندها العيالات حيت كتبيع الحوايج وعندها العيالات، وما بغيتش نصور الناس. كاينين عندها العيالات كتقداو عندها الحوايج كتبيع ولا كتبيع، كتطلق البنادم هكا الحوايج وقما جبتي لها الفلوس الله يعمرها سلعه. شفت عندها الفوطات زوينين، قلت لها ترجع ناخذ من عندك الفوطه، يعني عندها الفوطات زوينين. غير كون بغيت ناخذها نجيبها تندي لها الفلوس غناخذها، قالت لي مسكينه غير خذي. كنت مع الحاجة. ولدي مسكين الله يرضي عليه تلقى معايا قال لي ماما فين غادي؟ قلت له كنت عند الحاجة النيت اللي كنت معاها دابا. الله يرضي عليك اوليدي، الله يسترك والله يحفظك اوليدي، تمشي في النجا وتجي في النجا يا وليدي، انت ولد المسلمين الجامع وليدي، الله يستركم ويحفظكم اوليدي. نتوما المشاهدين كتشوفوا الفيديوهات ديالي وما كديروا لياش like، ما كديروا لياش متابع، ما كدير تعليق، ما كديروش والو. خليو عندي القناة وديروا ليا like و abonner، شي تعليق يكون زوين. هاد البرودة زوينة. المشاهدين ديتكم معايا وجبتكم معايا، جينا مع المغرب قد قد طيح له الخيط من الفوق. هذا هو باب الموبل ديالنا. انا وصلت. كنقول لكم السلام عليكم، تهلاو ليا في راسكم، راكم عزاز وغاليين المشاهدين.